مرحبا أصدقائي. دائما في إطار الكور ديال ليكونومي مونيتير اي فينانسيير ديال اس 3 وصلنا للشابيتر يعني الأخير اللي غيكون إن شاء الله في هذه السلسلة ديال الفيديوهات. دونك كاين بعض المسائل كتعلق بلا تيوري كونتيتاتيف ديال لا موني، و يعني لا موني عند لي كينيزيان وعند دونك نقدروا نطلقوا ليها، ولكن جينيرالمون غنهضروا على لا بوليتيك مونيتير. يعني كاينين دي بوين اللي خصنا نعرفوهم في هاد لا بوليتيك مونيتير. يعني parmi هاد لي بوين هادو هو هاد لا بوليتيك مونيتير. يعني نشوفوا شنو هي لا نوسيون ديال هاد لا بوليتيك مونيتير، المفهوم ديال هاد يعني كمفهوم شنو هي هاد لا بوليتيك مونيتير يعني كمفهوم، ويعني شنو هما لي زوبجيكتيف ديالها، الاهداف ديال هاد لا بوليتيك مونيتير، الاهداف ديالها اللي باغي نوصلوا ليها، وشنو هما يعني شكون هما الناس ولا لي سيبل اللي كتوجه ليهم هاد لا بوليتيك يعني مونيتير. شكون هما يعني لي سيبل اللي غادي نديروا ليهم هاد لا بوليتيك مونيتير، وشكون هما لي زوبجيكتيف، يعني لي زوبجيكتيف انترميديير. يعني لي زوبجيكتيف انترميديير هما واحد الاهداف اللي كدوز منها هاد لا بوليتيك مونيتير باش تحقق هادوك لي زوبجيكتيف اللي كيتسموا فينال. يعني هاد لي زوبجيكتيف انترميديير كتعتمد عليهم بنك المغرب باش انها كتوصل لهادوك لي زوبجيكتيف فينال. دونك هادوك لي زوبجيكتيف فينال يعني هما اهداف نهائيه اللي باغا توصل ليهم بنك المغرب باش تعطينا واحد الاستقرار اقتصادي معين. كنوصلوا لهادوك لي زوبجيكتيف فينال من خلال سكون ابل لي زوبجيكتيف انترميديير. هادوك لي زوبجيكتيف انترميديير هما اللي كيوصلونا لهادوك لي زوبجيكتيف فينال. اذا اول حاجه المفهوم ديال هاد لا بوليتيك مونيتير، يعني لا بوليتيك مونيتير السياسه النقديه كمفهوم، هي كاع هادوك الوسائل اللي كيكونوا عند بنك المغرب باش انها كتحافظ على هذاك لو ستوك دو موني. يعني هذاك لو ستوك دو موني اون سيركيلاسيون كنبغيو نحافظوا عليه في واحد لو نيفو. دونك يعني باش اننا نحافظوا على واحد ليكيليبر بيان سور كيكون واحد ليكيليبر اكسترن وواحد ليكيليبر انترن. يعني ليكيليبر داخل البلاد وليكيليبر خارج البلاد. دونك هاد ليكيليبر هذا اللي كنهضروا عليه كينوصلوا ليه من خلال هادوك لي زانسترومون دو لا بوليتيك مونيتير، لي زانسترومون اللي كيكونوا انترميديير. دونك لونتربريز يعني هاد لا بوليتيك ديالنا كتسمى لا بوليتيك مونيتير، يعني كنديروها باش نوصلوا لهادوك لي زوبجيكتيف فينال. يعني لي زوبجيكتيف فينال كاينين لي زوبجيكتيف ديال لا ستابيليتي ديال البري، يعني انني نحافظ على لانفلاسيون. كاينين لي زوبجيكتيف ديال لا ستابيليتي دي بري، لي زوبجيكتيف ديال انني نهبط الشوماج يعني نزيد لومبلوا. كاينين لي زوبجيكتيف ديال انني نزيد في لا كرواسونس ايكونوميك. وكاين لوبجيكتيف ديال الطو دو شونج انه كيضمن لينا
واحد سكون ابل واحد البالونس كوميرسيال ولا واحد لا بالونس دو بايمون اللي كتكون في صالح البلاد، يعني كتكون اكسيدونتير. دونك كاين واحد الشابيتر قبل من هاد لا بوليتيك مونيتير هو لا دوموند دو لا موني. دونك دونك لا دوموند دو لا موني، دونك بالنسبه لي كلاسيك يعني ليكول كلاسيك اللي قرينا في لانتروديكسيون ا ليكونومي، يقولك بان لا موني ني كان موين دو ترانزاكسيون، يعني لا موني هي غير وسيله ديال يعني باش كنشري لي برودوي. يعني لا موني ما عندها حتى شي دور، هي غير واحد لانترميديير دي زيشونج. كيقولك ايضا بان لا موني ما كتاثرش في ليكونومي ريال، يعني كيقولك بان لا موني اي نوتر، يعني لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني، يعني لا موني اي نوتر، يعني ما كاينش علاقه ما بين لا سفير ريال يعني لي بيان اي لي سيرفيس ولا سفير مونيتير اللي هي لا موني. و لا موني كتاثر غير على لي بري. دونك هاد العلاقه هذه المشهوره M fois V égale P fois T، يعني لا موني لا ماس مونيتير الا ضربناها في لا فيتيس دو لا سيركيلاسيون كتعطينا لو نيفو جينيرال دي بري مضروب في البي اي بي ولا الفوليوم دي ترانزاكسيون. دونك نلاحظوا بان هاد لا موني عندها علاقه بلو بري، يعني كتزاد لا ماس مونيتير كيتزاد لو بري. شفنا لا بونسي ايضا ديال ليكول دو كومبريدج. دونك يعني بان لا موني هي كتشكل واحد لونكيس واحد لا دوموند، يعني باش اننا كنقولوا بان هاد لا موني كنهضروا على لو ريفوني ريال، وبان لا موني راه فيها واحد الريزيرف دو فالور، يعني بان الناس هاد لا موني كما دوينا عندها سي اون ريزيرف دو فالور، والناس كيبغيو يحافظوا على لا موني، يعني الناس كيبغيو يديروا يكونسيرفيو لا موني لان لا موني كتحفظ لا فالور ديالها، يعني لان باش انهم يديروا دي ترانزاكسيون في الفيتور، يعني كتكون واحد البريفيرونس بور لا ليكيديتي. دونك ومن بعد غادي يجي كينز. دونك كينز مختلف على لي كلاسيك. دونك كينز كيقول لك لا موني ماشي غير عندها علاقه غير بلي ترانزاكسيون، بل ان لا موني تقدر تكون عندها فالور اون ال ميم، يعني من هنا منين كتجي لا بريفيرونس pour les liquidités pour la billet. هنا كيقول بان لا موني كتاثر على ليكونومي ريال، يعني خصنا ناخذ بعين الاعتبار لي بري نومينال. وهنا كيقول ايضا بان الناس كيبغيو هاد لا موني pour constituer des encaisses pour faire des spéculations، يعني L2 pour la spéculation كيكون عنده علاقه بالانتيري، و L1 اللي هو pour motif de transaction اللي كتكون عندها علاقه بلو ريفوني. دونك لا دوموند دو لا موني فيها L1 وفيها L2، يعني L1 يعني la liquidité pour motif de transaction، L2 pour motif de spéculation. دونك هادشي كامل دابا اللي شفنا، هادشي ما كاين اللي كيدير هاد الشابيتر كاين اللي ما كيديروش. المهم هادشي راه قريناه في لا ماكرو ايكونومي في اس 2. دونك دابا غنبداو حنا غنبداو يعني الشابيتر ديالنا ديال اليوم اللي هو لا بوليتيك مونيتير. دونك لا بوليتيك مونيتير قلنا بان كاع هادوك لي مويان اللي كيكونوا عند بنك المغرب لي زوتوريتي مونيتير باش انهم كيحافظوا على ستوك دو لا موني اون سيركيلاسيون كيكون كومباتيبل مع واحد لو نيفو اللي باغيين حنا باش اننا كنحافظوا واحد ليكيليبر. هذاك ليكيليبر قلنا كيكون انترن وكيكون اكسترن، يعني يعني كيكونوا دونك لا موني لا بوليتيك مونيتير باغات توصل لي زوبجيكتيف اللي هما فينال. لي زوبجيكتيف فينال هما انني ديال انني كندير واحد لا كرواسونس تكون فورت و ديرابل. يعني لي زوبجيكتيف فينال شنو هما؟ كرواسونس فورت اي ديرابل، يعني واحد لا كرواسونس يعني واحد النمو اقتصادي قوي ويعني دائم.
maintenir le plein emploi. Le plein emploi راه ما كاينش ولكن المهم théoriquement كنقولوا maintenir le plein emploi, c'est-à-dire réduire chômage, حيد chômage, réduire chômage. دونك هذا لوبجيكتيف الثاني. لوبجيكتيف الاول قلنا تكون عندي واحد لا كرواسونس اللي مزيانه وديورابل. لوبجيكتيف الثاني انني بلان امبلوا يعني نحيد الشوماج. هادو لي زوبجيكتيف فينال ديال لا بوليتيك مونيتير. لوبجيكتيف الثالث هو ميتريزي لانفلاسيون يعني لا ستابيليتي دي بري. ميتريزي لانفلاسيون تضخم يعني كنتحكم في الاستقرار ديال الاثمنه، حيت الانفلاسيون هو واحد ارتفاع عام وشامل في جميع الاثمنه، يعني واحد لا اوس جينيرال دو لونسومبل دي بيان اي سيرفيس اللي كاينين في واحد ليكونومي. دونك هاد لانفلاسيون سي ان بروبليم اللي كيضرب في البوفوار داشا. سي ان بروبليم اللي كيضرب في البوفوار داشا. سي ان بروبليم اللي كيضرب في البوفوار داشا ديال لا بوبولاسيون، ما يقدروش يبقاو يقدروا يشريو. دونك هاد لانفلاسيون وهاد لانفلاسيون كيزيد يعني كيأثر على لا فالور ديال لا موني، كتوقع عليها اون ديبريسياسيون، يعني لا موني كتنزل القيمه ديالها، يعني ما كتبقاش تشري لك بزاف ديال لي برودوي، يعني 100 درهم ما تبقاش تشري لك حتى كيلو ديال البطاطا الا كانت لانفلاسيون طالعه بزاف. دونك لو بانيي يعني هذيك لو بانيي ديال هذاك لو سيتويان كيتقاس، اللي ما تبقاش تشري داك الزيت الدقيق هذوك المواد الاوليه باش كتعيش. دونك لانفلاسيون تقدر تكون ان بروبليم اللي هو سوسيال. دونك حنا كنميتريزيو هاد لانفلاسيون. ولوبجيكتيف الاخر هو انني نحافظ على واحد ليكيليبر، يعني واحد ليكيليبر في لا بالونس دو بايمون. بالونس دو بايمون ولا كنقول يعني ليكيليبر في الكونت اكستيريور. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف فينال ديال لا بوليتيك مونيتير. دونك لي زوبجيكتيف فينال ديال لا بوليتيك مونيتير، يعني لا بوليتيك مونيتير ما ولكن عاوتاني خصنا نفهموا بان لا بوليتيك مونيتير ما كتخليناش اننا نديروا هادو كاملين في دقه. هادو كيتسماو في لو كاري ماجيك دو كالدور. لو كاري ماجيك ديال كالدور كنلقاو بان امبوسيبل ان تكون عندي كرواسونس فورت اي دورابل وفي نفس الوقت ميتريز ديال لانفلاسيون، في نفس الوقت بالانس دو بايمون ايكيليبري، وفي نفس الوقت ما كاينش شوماج. دونك هادو كيتسموا لي زوبجيكتيف اللي هما ديفيسيلمون كونسيليابل، يعني كيكون عندي كونفلي دوبجيكتيف. يعني انا كنبغي مثلا نزيد لا كرواسونس، يعني كنخلي لي زونتربريز يعطيو دي كريدي، كنهبط الريزيرف اوبليغاتوار، كنهبط لو طو دانتيغي. اللي كيوقع ان لي زونتربريز كيبداو انفيستيو اكسيتيرا، اللي كيوقع انه لا ماس مونيتير كتزاد. ملي كتزاد لا ماس مونيتير كتجيني لانفلاسيون. دونك انا بغيت نزيد لا كرواسونس ولا نهبط الشوماج، دونك جاتني لانفلاسيون. دونك هذا سي ان بروبليم. داكشي علاش ملي نبغي ندير واحد لا بوليتيك مونيتير خصني نرد البال، يعني ما كنكون كنلعب شاد العصا من الوسط. دونك كيكون بعض المرات انني ما نقدرش في نفس الوقت نهبط الشوماج وفي نفس الوقت نميتريزي لانفلاسيون. هاد لي زوبجيكتيف ما كيتحققوش بجوجهم في لحظه واحده، كيتسمى عندي ان كونفلي دوبجيكتيف. دونك كيفاش اننا مثلا كنوفقوا ما بين جوج ديال لي زوبجيكتيف، مثلا لا ستابيليتي ديال لي بري يعني ميتريزي لانفلاسيون، وفي نفس الوقت غتولي عندي واحد لا كرواسونس، تكون عندي مثلا لا كرواسونس.
دونك هنا هذا سي ان بروبليم. دونك مثلا ملي كندير واحد البوليتيك مونيتير اكسبانسيونيست، يعني بوليتيك مونيتير اكسبانسيونيست اولا دو رولونس، كتسمى دو رولونس، يعني سياسة ديال اقلاع اقتصادي. هاد السياسة ديال الاقلاع الاقتصادي باش انني كنزيد في لا كرواسونس ايكونوميك، كنزيد في النمو الاقتصادي، وانني كنزيد نخدم الناس وكنهبط الشوماج. هاد لا بوليتيك مونيتير اكسبانسيونيست الى قويت فيها بزاف كيكون عندي لو ريسك ديال لانفلاسيون. يعني مني لي كريدي كيتعطاو بزاف، لا دوموند كيوقع لها واحد غونفلومون، كتزاد بزاف، لان لي زاجون ولاو عندهم بزاف ديال لي زاجون ولاو عندهم بزاف ديال الفلوس. دونك لو سيستيم برودكتيف مثلا يقدر يكون انكابابل انه يساتيسفي ليا مؤقتا هاد لا دوموند اللي كتطلع. دونك اللي كيوقع كتكون عندي واحد الريجيديتي دو لوفر، وبالتالي ملي كتولي لا دوموند، يعني لا ماس مونيتير كاينه بزاف، الناس باغيين يشريو اكثر من لوفر، دونك لو بري ديال لي بيان اي لي سيرفيس كيطلع. دونك في المقابل ملي كندير واحد السياسه باش نحارب هذيك لانفلاسيون، دونك فاش كنبغي نحارب لانفلاسيون راه اوتوماتيكمون كنقص من لا كرواسونس، و اوتوماتيكمون كنزيد في الشوماج، و اوتوماتيكمون كنقص من الريفوني ديال الناس. دونك هاد لا بوليتيك مونيتير فاش كتبغي دير شي اوبجيكتيف فينال كيخرج ليها واحد الاوبجيكتيف نون ديزيري. كتبغي مثلا قلنا تهبط الشوماج، دير الخدمه، كيخرج ليها لانفلاسيون، هي ما باغاش لانفلاسيون. دونك كيوقع واحد المشكل ما بين لي زوبجيكتيف انترن اي اكسترن. يعني مثلا لونتربريز عندها يعني عجز في الميزان التجاري، عندها الواردات اكثر من الصادرات، وفي نفس الوقت عندها نمو اقتصادي داخل البلاد. كيكون هادشي كيؤدي على واحد النمو اقتصادي داخل البلاد اللي هو ضعيف، لان البي اي بي، يعني البي اي بي واحد لا بارتي كبيره منه قد لي ريفوني اللي كتدخل هي عباره على دي زامبورطاسيون. يعني فاش كيكونوا لي زامبورطاسيون اكثر من لي زيكسبورطاسيون لا كرواسونس ايكونوميك ممكن تضيع. و بارفوا الا كان عندي واحد ليكسيدون ديال لا بالانس دو بايمون، يعني واحد الحاله ممكن انه في نفس اللحظه يكون عندي الصادرات اكثر من الواردات، ولكن تكون عندي لانفلاسيون. دونك هنا كيوقعوا دي بروبليم. دونك فاش غنبغيو ناخذ واحد القرار، مثلا غنبغيو نتحكموا مثلا في لو طو دانتيري، طو دانتيري غيكون سي ان انسترومون ولا واحد لوبجيكتيف انترميديير. هذاك لوبجيكتيف اللي هو انترميديير ولا هذاك الانسترومون، مثلا الطو دانتيري كنلعب عليه باش انني كنبغي نزيد لا كرواسونس، مثلا كنهبط لو طو دانتيري باش نعطي بزاف ديال لي كريدي اكسيتيرا. دونك فاش انني كنهبط هذاك لو طو دانتيري، ملي كنهبط لو طو دانتيري دونك تقدر تكون عندي واحد لا كرواسونس. دونك تقدر تكون عندي واحد لا كرواسونس، وفاش كنطلع لو طو دانتيري كنقدر نقص من لا كرواسونس. دونك يقدر مثلا الا شفت بان الاقتصاد ديالي فيه شي مشكل، دونك كندير مثلا واحد ليسكونت اللي هو سيليكتيف على واحد لي سيكتور. يعني مثلا الدوله كتشجع غير واحد القطاع معين، قطاع ديال العقار ولا القطاع ديال. دونك هنا الفكره اللي بغيت نقول لكم من هذا الشيء هو ان بعض المرات كنبغيو نديروا واحد لوبجيكتيف، مثلا اننا نهبطوا الشوماج، كيخرج لينا ان بروبليم ديال ان لانفلاسيون.
ولا كنبغيو نهبطوا لانفلاسيون كيخرج لينا مثلا الشوماج. دونك كيفاش غنقدروا نحلوا هذا المشكل هذا؟ دونك هنا الدوله كتبقى كتميلونجي هذوك لي بوليتيك مونيتير. دونك تقدر مثلا انك انت بغيتي تهبط مثلا لو طو دانتيغي باش انك مثلا دير لا كرواسونس ايكونوميك وتزيد تطلع لا ماس مونيتير. اشنو كيوقع؟ كيكونوا ناس حاطين لي باغن، حاطين فلوسهم باش يستافدوا عليها من هذاك الطو دانتيغي. ملي كيشوفوا الطو دانتيغي هبط، هذوك الناس كيهزوا هذوك الفلوس. الا هبط شي طو دانتيغي بزاف كيهزوا داك الفلوس ديالهم وكيديوها كيحطوها في دي بونك على برا اللي الطو دانتيغي طالع. دونك انت داكشي اللي خفتي منه طحتي فيه. يعني هادوك كيتسموا دي كابيتو فلوطون، غير هبط شي طو دانتيغي بزاف هما خرجوا، الفلوس خرجوا من عندك. باغفوا كتبغي تطلع الطو دانتيغي باش تنقص من لا ماس مونيتير، اللي كيوقع هو انك ملي كتطلع هذاك الطو دانتيغي غيجيو ناس من برا دي ماروكان مثلا ريزيدون ا ليترونجي ولا هادي، غيبداو يصيفطوا دي كابيتو من برا باش يديروا لي باغ باش يستافدوا من داك الطو دانتيغي اللي طالع. دونك انت بغيتي تهبط مثلا لا ماس مونيتير وليتي مطلعها. دونك هنا ما كيكونش عندنا غير انستريمون واحد اللي كيخدم. يعني نقدر مثلا نهبط لو طو دانتيغي، يعني نهبط لو طو دانتيغي باش انا لي كريدي تعطاو، وفي نفس الوقت الا كان هذاك لو طو دانتيغي واخا هبطتو لا كاين مشكل في لا ليكيديتي، يعني بداو كيخرجوا لي كابيتو، كنهبط لو كويفيسيون دو ريزيرف اوبليغاتوار مثلا. يعني مني كنهبط لو كويفيسيون دي ريزيرف اوبليغاتوار، لي بنك كوميرسيال ما غيحطوش بزاف ديال الفلوس في لا بنك سنترال، وبالتالي غيبقاو يعطيو دي كريدي. يعني حتى مثلا الا هبط لو طو دانتيغي وخرجوا لي لي كابيتو ديالي، الناس هزوا فلوسهم اللي مديرين لي باغن، هزوا فلوسهم ومشاو حطوهم على برا، انا كنهبط هذاك لو ريزيرف اوبليغاتوار باش لي بنك يعوضوا هذوك لي كابيتو اللي خرجوا على برا. دونك في المقابل عاوتاني الا كان عندي مشكل ديال التضخم ديال الانفلاسيون، وعندي في نفس الوقت الصادرات اكثر من الواردات، دونك هنا اش كنديرو؟ كنطلعوا لو طو دانتيغي ديال لي كريدي باش ان لي بنك ما يبقاوش يعطيو لي كريدي بزاف، باش تنقص لا دوموند، باش ينقصوا لي بري، باش نحافظوا على الانفلاسيون. دونك ولكن عاوتاني هذاك لو طو دانتيغي ما خصناش كما قلت لكم نطلعوه بزاف. الا طلعنا لو طو دانتيغي بزاف غيقدر هاد لو طو دانتيغي اللي طالع بزاف اتيري ليا دي كابيتو اللي كاينين على برا. يعني شنو غندير؟ انا غنطلع طو دانتيغي غير شويه باش ما نجبدش على راسي الصداع يبداو يجيو الناس من برا. يعني غنطلع لو طو دانتيغي ديبيتور اللي غنعطي به لي كريدي باش الناس ما يبقاوش ياخذوا دي كريدي، وفي نفس الوقت باش ما نطلعوش بزاف باش ما يجيوش ناس يوليو يبغيو يديروا لي باغن بهذاك الطو دانتيغي ويستافدوا بزاف. باش نعوض اشنو غندير؟ كندير هذوك لي ريزيرف اوبليغاتوار تما كنطلعهم. دونك ملي كنطلع لي ريزيرف اوبليغاتوار بحال كناخذ لا ليكيديتي من المارشي، اولا مثلا هذوك لي بنك كوميرسيال ملي كيكون عندهم ان بوزوان دو ليكيديتي اش كيديروا؟ كيمشيو كيديروا لي سكونت لا غي سكونت ديال لي زيفي اللي كيكونوا عندهم، لي زيفي دو كوميرس، كيمشيو يشدوا هذاك لي فيت كوميرس اللي عندهم كيحطوه في لا بنك سنترال، ولا بنك سنترال كدير لهم لا كونتر بارتي اون موني سنترال. هذيك لا كونتر بارتي اون موني سنترال باش كتعطيهم لا ليكيديتي. تقدر البنكه باش ديكوراجي هاد لي بنك انهم يبقاو يجيو يديروا عندها الغيس كونت، كتطبق عليهم واحد لو طو دو غيس كونت تري زيلفي. دونك هنا كاينين بزاف ديال الوسائل، اولا كيكون هذاك لوبن ماركت، داك لو مارشي اوفير، واحد السوق مفتوحه كتكون ما بين البنك المغرب وما بين لي بنك، كتبقى بنك المغرب كتبيع لهم دي تيتر بواحد الثمن مثلا هابط بزاف وكتعطيهم واحد طول انتيغي اللي هو زوين، فكيبقاو هما كيشريو هذوك لي تيتر، وبالتالي كتاخذ لا ليكيديتي، كتجر لا ليكيديتي. اولا مثلا الا كان خاصهم لا ليكيديتي هي كتشري من عندهم لي تيتر اللي عندهم وكتعطيهم لا ليكيديتي. دونك هادشي كامل باش انني كندير
l'équilibre extérieur ou l'équilibre des prix. Donc هنا هادشي خاص الناس اللي كاينين في البنك المغرب يعني يكونوا حذرين بزاف. دونك وما يمكنش لينا نرضيو جميع الخواطر، يعني ما يمكنش هذوك لي زوبجيكتيف نديروهم كاملين في نفس اللحظه، ما يمكنش. دونك علاش كنهضروا على لو كاري ماجيك دو كالدور؟ الى كما شفنا هذاك لو كاري ماجيك ديال كالدور، هذاك المستطيل او هذاك المربع ديال كالدور هو سحري. يعني ما يمكنش ليا تكون عندي لا كرواسونس طالعه والشوماج يكون هابط للصفر ولا والانفلاسيون حتى هي هابطه للصفر ويكون عندي مثلا لا بالونس دو بايمون الي اكسيدونتير توجور. دونك هنا ضروري حنا خصنا نعرفوا بان راه كاين ان كونفلي. دونك هنا خصنا نعرفوا شكون هو يعني لوبجيكتيف اللي غنفضلوا حنايا. بحال مثلا حنا في المغرب كنحاولوا دائما نفضلوا اننا من ميتريزيو لانفلاسيون، ما باغينش لي بري طلعوا. يعني واخا نضحيو بالشوماج الناس ما تخدمش، حنا كنقولوا ماشي مشكل الناس ما تخدمش، ولكن لي بري ما يطلعوش. هذه هي الثقافه ديالنا حنا في المغرب. دونك هاد لا بوليتيك مونيتير يعني التوجه ديالك يكون على حساب التوجه ديال الدوله. دونك على حساب الدوله وشنو كيفاش كتعامل. دونك يعني بعض المرات كنفضلوا لي زوبجيكتيف انترن، يعني كنقولوا ميتريزي الشوماج ولا ميتريزي لانفلاسيون اكسيتيرا. بعض المرات كنركزوا غير على ان الصادرات يكونوا اقل من الواردات. دونك دونك لي بي اللي كيكونوا ديفلوبي بزاف هما اللي كيلعبوا على طو شونج، هما اللي كيلعبوا على سكون ابل لا بالونس دي بايمون. دونك اللي بغيتكم تفهموا انا بان كاين عندنا يعني دو زوبجيكتيف، كاينين لي زوبجيكتيف فينال وكاينين لي زوبجيكتيف انترميديير. دونك لي زوبجيكتيف فينال يعني الاهداف النهائيه ديال لا بوليتيك مونيتير دونك هما هادوك لا بوليتيك اللي كديرهم الدوله باش انها تحافظ على داكشي اللي كاين في الكاري ماجيك، يعني داكشي ديال الكاري ماجيك ديال كالدور. يعني انني كنحافظ على لا ستابيليتي دي بري، يعني ما كرهناش ان الطو دانفلاسيون يكون نول سكي امبوسيبل. المهم ما كرهناش ان التضخم يكون زيرو. بغينا ليكيليبر اكسترن، دونك هذيك لا بالونس دو بايمون حافظ على واحد ليكيليبر فيها، يعني قد الواردات قد الصادرات. بغينا لا كرواسونس ايكونوميك، يعني يكون عندنا واحد طو دو كرواسونس يكون دورابل ويكون إلفي. بغينا لو بلان امبلوا، يعني بغينا واحد طو دو شوماج اللي يكون نول. دونك هذاك الطو دو شوماج اللي غيكون نول، désolé mes amis. Donc on continue mes amis. Donc قلنا هادو هما لي زوبجيكتيف اللي هما فينال. دونك لي زوتوريتي مونيتير لا بنك سنترال يعني بنك المغرب كتركز على لوبجيكتيف الاولاني. يعني بنك المغرب كتركز على لوبجيكتيف الاولاني اللي هو لانفلاسيون. يعني بنك المغرب كنلاحظوا انها كتركز على لانفلاسيون كثر، يعني بارابور لي زوطخ لي تخوا زوبجيكتيف كنلاحظوا بان بنك المغرب مركزه على لانفلاسيون. يعني لانفلاسيون خصها ما تطلعش. علاش؟ باش انها تحافظ على البوفوار داشا ديال الناس، ديال لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين. يعني محاربه الانفلاسيون، يعني لوتي كونتر الانفلاسيون هو لو بريوريتير، هو لوبجيكتيف بريوريتير، هو الاولويه الاولى ديال بنك المغرب. علاش؟ لان المغرب يعني فيه مشاكل
يعني ما كاينش، ما غنعتمدوش على لا برودكسيون بزاف، حنا ماشي بويسونس كوميرسيال. يعني البنك المغرب ولا لوطوريتي مونيتير كيركزوا بزاف على انهم كيميتريزيو لانفلاسيون باش يحافظوا على القدره الشرائيه ديال الناس، ديال لي زاجون ايكونوميك. ولكن لي زوتر اوبجيكتيف يعني بحال لومبلوا، بحال لا بالونس دو بايمون اكسيتيرا، نقدروا نوصلوا ليهم بدي مويان اخرين، يعني من غير لا موني، ابار لا موني نقدروا نوصلوا ليهم. يعني راه شفنا مع بعضياتنا بان مني هذيك لا بوليتيك مونيتير كتولي ستيريل، يعني كتولي عقيمه ما كتعطيش الاكل ديالها، كنديرو سكون نابيل واحد لا بوليتيك ميكست. بوليتيك ميكست يعني اننا كنديرو واحد لا بوليتيك فيها هاد البوليتيك ميكست، فيها بوليتيك مونيتير ou plus politique budgétaire. Donc يعني كنمشي البنك المغرب كيقول مثلا باش انه كيمشي عند الدوله كيقول لها غادا تعاونيني، يعني مثلا باش نهبطوا باش نحيدوا الشوماج، يقدر مثلا لا بنك سنترال تهبط مثلا الطو دانتيغي باش تزيد لا دوموند، باش لي زونتربريز مثلا يديروا لانفستيسمون، ومثلا لي زونتربريز يديروا لانفستيسمون اكسيتيرا وتخدموا الناس. الوغ لي زونتربريز ما قادروش يديروا لانفستيسمون، دونك هنا غيولي عندي مشكل ديال الانفلاسيون، غتولي لا دوموند اكثر من لوفر. شنو كنديرو؟ كنمشيو عند الدوله كنقول لها عاونينا، راه ما قدرناش نهبطوا الشوماج. الدوله كدير واحد لا بوليتيك بودجيتير، كدير نفقات عموميه، كتحل وظائف، كدير دي بوست بودجيتير، كدير استثمارات، كتبني الطرقان، سكون ابل لو ديفيسيت بودجيتير، كتخدم بلو ديفيسيت بودجيتير ديال كينز. يعني الدوله كدير دي زانفستيسمون، كتدخل في ليكونومي وكدير دي زانفستيسمون باش انها كطلع على دوموند. وهكا لا بوليتيك مونيتير ولا بوليتيك بودجيتير ديال الدوله كيتعاونوا بيناتهم. يعني بنك المغرب مع وزاره الاقتصاد والماليه كيتعاونوا بيناتهم باش كيحققوا واحد لوبجيكتيف. دونك هذه حتى هي عقلوا عليها. دونك ميزامي حاولوا تنتبهوا مزيان في هاد لا بوليتيك مونيتير، لانها فريمون يعني فيها بزاف ديال المعلومات وفريمون كتبغي التركيز. دونك قلنا بان كاينين دي بوليتيك ميكست باش نوصلوا لهاد لي زوبجيكتيف فينال. كاينين لي زوبجيكتيف اللي هما انترميديير، يعني دو زوبجيكتيف انترميديير، يعني باش نوصلوا لهادوك لي زوبجيكتيف فينال، دونك هاد لي زوبجيكتيف انترميديير يعني هما دي زاغريغا ولا دي شوز اللي لوطوريتي مونيتير بنك المغرب كدير عليهم واحد لانفلونس ديريكت باش انها تحقق واحد لوبجيكتيف فينال. دونك عوض كنمشي ندير واحد لوبجيكتيف فينال ديريكتومون، يعني عوض كنمشي ديريكت ندير الميتريز ديال الانفلاسيون، ولا كنمشي ديريكت نهبط الشوماج، يعني ديريكت كنمشي لواحد لوبجيكتيف فينال. كنشوف انا واحد لوبجيكتيف انترميديير اللي عندي عليه واحد الكونترول ديريكت، واحد لانفلونس ديريكت هو اللي كنلعب عليه. دونك هاد لي زوبجيكتيف انترميديير كاينين ثلاثه. هاد لي زوبجيكتيف انترميديير كاينين ثلاثه. كاين اولا لا ماس مونيتير، كنلعب على لا ماس مونيتير. دونك هذا سي ان اوبجيكتيف انترميديير. يعني مثلا لا بنك سنترال او لا بنك المغرب عندها تاثير على لا ماس مونيتير، مثلا الا بغينا مثلا نهبطوا الانفلاسيون خاصنا نهبطوا لا ماس مونيتير. داكوغ. دونك لا ماس مونيتير هذا سي ان اوبجيكتيف اللي هو كونتيتاتيف، كنلعب على لا كونتيتي ديال لا موني اون سيركولاسيون بيان سور. هذا هو لو بروميي اوبجيكتيف اللي هو كيكون انترميديير. دونك في هذه الحاله هذه ملي كنبغي نلعب على لا ماس مونيتير
دونك لاكسيون ديال بنك المغرب ولا لي زوتوريتي مونيتير انني كنشوف هذاك لو نيفو ديال لا ماس مونيتير، يعني باش ان لو ريتم ديال هذاك ديال التطور ديال لا ماس مونيتير كيكون ادابتي مع لا فالور ريال ديال لا برودكسيون ناسيونال. يعني علاش الا كان لو ريتم ديال التطور ديال لا ماس مونيتير، يعني لا ماس مونيتير باش كتزاد لو ريتم ديالها باش كتزاد يعني اكثر من الريتم بشحال كتزاد البي اي بي ريال، راه كتكون لانفلاسيون. دونك هنا خص هاد لا ماس مونيتير تكون كتزاد بواحد الريتم اللي ما كيديباسيش لو بي اي بي ريال. داكوغ. دونك الهدف ديالنا هو انني ايفيتي ان هاد لا فالور ديال لا موني انها تكون اكثر من يعني لو بي اي بي ريال، وهكذا غيبقى هذاك لو بوفوار داشا غادي شوتي، يعني هذاك البوفوار داشا ديال لي زاجون ايكونوميك، القدره الشرائيه غادا تضرب، الاثمنه غيوليو غالين. دونك هنا غادي يوقع ليا ان مشكل، يعني بسبب لا كونتيتي ديال لا موني اللي غادا تولي ليا ابوندونت، يعني بسبب الكميه ديال لا موني اللي غادا تولي كاينه بزاف. دونك دونك هنا يعني من كضمانات اللي كتضمن لينا هذا المشكل هذا، وبنك المغرب يعني هذاك ملي كيتزادوا الاثمنه كتجي كدير لينا كتكونترول لينا هاد لا كونتيتي دو موني اون سيركيلاسيون، بحيث انها كتكونترولي لا ماس مونيتير، يعني كتكونترولي لا ماس مونيتير. دونك لا ماس مونيتير هو اول اوبجيكتيف انترميديير. دونك هادو قلنا لي زوبجيكتيف انترميديير، زوبجيكتيف انترميديير قلنا هاد لي زوبجيكتيف انترميديير هما هادوك لي زوبجيكتيف اللي كتكون اللي كيكونوا اللي كتكون لا بنك سنترال عندها واحد لانفلونس عليهم ديريكت. دونك هادو لي زوبجيكتيف فينال شفنا هما ستابيليتي دي بري، هبط الشوماج، طلع الكرواسونس ولا بالونس دو بايمون. هادو انترميديير باش نوصلوا لهادوك فينال اللي عندنا عليهم واحد لانفلونس ديريكت بحال لا ماس مونيتير. ثاني اوبجيكتيف انترميديير هو طو دانتيري، هو لو طو دانتيري. لو طو دانتيري دونك لو طو دانتيري يعني انني كنعزل واحد لو نيفو ديال طو دانتيري. هادي راه شي حاجه مهمه، يعني لا بوليتيك مونيتير وحتى لا بوليتيك ايكونوميك كامله. دونك لو طو دانتيري كيلعب واحد الدور مهم لا في البوليتيك بودجيتير لا في البوليتيك مونيتير لا في كل شيء. دونك هذاك لو طو دانتيري هو واحد الفاريابل استراتيجيك خاصني نتحكم فيه، حيت الا تحكمت في الطو دانتيري كنتحكم في لي زاغريغا مونيتير، كنتحكم في لي كريدي، كنتحكم في لي ديبو افو، وكنتحكم حتى في الكومبورتمون ديال لي زاجون نون فينونسي هذوك لي زانيف. يعني مثلا ملي كنطلع لو طو دانتيري ما يبقاوش ياخذوا دي كريدي. دونك الى لو طو دانتيري تزاد، يعني وقعت ليا واحد لوغمونطاسيون في نسبه الفائده في النسبه ديال الطو دانتيري. دونك هنا اللي كيوقع هو انه هذيك لا ماس مونيتير غادا تنقص، وحتى الانفستيسمون كينقص، لان من الطو دانتيري غادي تزاد هذوك لي زونتربريز كيبغيو ياخذوا واحد الكريدي باش يديروا واحد الانفستيسمون باش يشريو واحد الماشين دو برودكسيون ولا هادي، ما كيقدروش يديروا داك الانفستيسمون. دونك لي زونتربريز ما كنشجعهمش ياخذوا دي كريدي باش دونك راه ملي كنطلع لو طو دانتيري كنقص من الانفستيسمون. وشنو كنزيد؟ دونك باغ كونطخ ملي كنزيد لو طو دانتيري شنو كنزيد ليبارن الادخار، يعني الطو دانتيري كيتزاد كيطلع بزاف. دونك الناس عوض ما يمشيو ياخذوا دي كريدي كيوليو يشدوا هذوك الفلوس اللي عندهم كيحطوا الفلوس اللي عندهم ويديروا ليبارن، يعني باش يستافدوا على هذوك الفلوس ديالهم دي طو دانتيري. دونك في المقابل الى هذاك لو طو دانتيري هبط اشنو كيوقع؟ دونك هنا من الطو دانتيري كيهبط كيوقع العكس، يعني لا ماس مونيتير كتزاد، الانفستيسمون حتى هو كيتزاد، ولي بارن كينقص، يعني لا ماس مونيتير كتزاد لان كيوليو كيتعطاو كريديات،
الناس كيتشجعوا ياخذوا دي كريدي، طو دانتيغي هابط، و لي زونتربريز كيبداو يستثمروا كيديروا دي انفستيسمون لان لي طو دانتيغي هابط، ما يخلصوش بزاف ملي يبغيو يردوا الكريدي، والناس ما يبقاوش مشجعين انهم يديروا لي بارن. دونك لو طو دانتيغي. لوبجيكتيف الثالث الانترميديير هو لو طو دو شونج، هو لو طو دو شونج. Le taux de change, donc le taux de change, donc la monnaie, يعني كنشوف la monnaie nationale، يعني كنصرف كنشونجي la monnaie nationale par rapport devise هو واحد la monnaie برانية، une devise étrangère، donc l'euro ولا الدولار. donc انا كنقدر نلعب على واحد لو طو كنقدر نلعب على واحد لو طو واحد لو طو، يعني لي ريزيرف دو شونج، يعني هنا خصني نكونترولي هاد لو شونج، يعني مني مثلا بنك المغرب ما كيقدرش يحافظ على واحد التوازن ما بين الاورو والدولار والدرهم، دونك شنو كيدير؟ دونك كيقدر يشوف شي طريقه باش كيفيكسي لا موني ديالو. يعني يقدر مثلا انني كنديرو لا موني ديالنا كنديرو ليها واحد ديفالواسيون، يعني كنهبطوا القيمه ديال لا موني ديالنا بارابور القيمه، يعني بارابور داكشي اللي كاين على برا، بارابور الاورو وبارابور الدولار، اولا كنزيدوا القيمه ديالنا بارابور الاورو بارابور الدولار. دونك هذا كيكون واحد القرار سياسي، يعني باش انني اما كنهبط القيمه ديال لا موني ناسيونال، يعني بارابور لا موني ديال برا، ولا العكس. دونك مثلا ملي كناخذ واحد القرار سياسي انني كنهبط القيمه ديال الفلوس ديالنا ديال الدرهم مقارنه مع لا موني ديال برا. دونك هنا كيكون عندي ان بروبليم. دونك هنا ملي كيكون عندي مثلا الصادرات بزاف زايدين بزاف على الواردات، وهذا الشيء كيخلق لي واحد لانفلاسيون، ميم سي هذا الشيء صغار، هنا الدوله تقدر انها دير واحد لا ديفالواسيون باش ما تبقاش تشجع الناس يبغيو هذاك الدرهم المغربي. الوغ الا درت واحد لا فالوريزاسيون، يعني الا كان عندي واحد لو ديفيسيت في لا بالانس كوميرسيال، واحد العجز يعني دائم في الميزان التجاري، يعني دائما انا الواردات ديالي اكثر من الصادرات ديالي، دائما هذيك لا بالانس دو بايمون عندي مشكل، ديما انا كنشري بالدولار غالي، كنشري بالدولار اللي هو غالي، ولا كنشري بالاورو اللي هو غالي، وكنبيع بالدرهم اللي هو رخيص. دونك ديما انا خاسره. دونك باش انني نولي انا منافس قوي في السوق العالميه في الانترناسيونال، وباش نولي انا يعني منافس شديد في العالم، دونك هنا الفلوس ديالي كنزيد في القيمه ديالها، يعني كنولي كنبيع بواحد الدرهم اللي غالي مقارنه بالدولار وبالاورو، باش انني كنحيد هذاك الخساره اللي عندي في الميزان التجاري ديالي وننافس الدول الاخرى. دونك هادو هما لي 3 اوبجيكتيف انترميديير اللي كتديرهم لا بنك سنترال كوم لي اوبجيكتيف انترميديير اللي كتانفلونسي عليهم ديريكتومون باش تقدر تانفلونسي باش توصل لهادوك لي اوبجيكتيف اللي هما فينال. دونك باش نوصل باش هاد لي زوبجيكتيف انترميديير ولا هاد لي زوبجيكتيف فينال، خاصني شي ادوات، خاصني شي وسائل باش نوصل لهم. دونك كيتسماو لي انسترومون دو لا بوليتيك، لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير، يعني الوسائل والادوات اللي عندي باش انني نوصل لهاد الشيء اللي باغي انا، يعني باش انني نميتريزي هذاك لو ريتم ديال لا موني. دونك هنا هاد لا بنك سنترال بيان سور كتكون دايره واحد الاتفاقيه مع
بيان سور كتكون في الاتفاق، يعني كاين واحد الاتفاقية مع يعني الدولة مع السلطات العمومية. دونك كاينين يا اما دي انسترومون دو لا بوليتيك يعني مونيتير، هادوك لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير، اما دي انسترومون اللي هما ديريكت يعني كونترول ديريكت، يعني كتموديفي ديريكتومون في لا سورس هذيك لا موني اون سيركيلاسيون، يعني لا ديستريبيسيون ديال لي بيي اكسيتيرا. اولا لي مويان اللي هما انديريكت، يعني كيكون عندها دي انسترومون ولا دي وسائل غير مباشره باش كتاثر على لا ليكيديتي ديال لي بنك. دونك هنا كتلعب على لي كونديسيون كيفاش غدير الفينونسمون ديال لي بنك. دونك قلنا بان هاد لي انسترومون يا اما كنديرو كونترول ديريكت ولا كونترول انديريكت. دونك فاش كنقول لك مثلا كونترول انديريكت، فاش كنقول لك غنديروا واحد الكونترول انديريكت، يعني هنا كنقولوا بان لا موني راه الي ديجا كري، يعني هنا ما غاديش ناثر ديريكتومون في لا كرياسيون ديال لا موني في لا ليكيديتي، يعني هنا لا موني الي ديجا كري. دونك اشنو بقى البنك سنترال دير بنك المغرب؟ بقى ليها انها دير شي امور اللي هي بشكل غير مباشر، يعني ان هذيك لا موني اون سيركيلاسيون تقدر تبدل وتغير من لا كونتيتي اللي هي اون سيركيلاسيون مي انديريكت، يعني هذيك لا ليكيديتي ديال لي بنك كتبقى تتحكم فيها دون فاسون انديريكت. يعني تقدر البنك المغرب تعطيهم بزاف ديال لا موني بنك سنترال، يعني لا موني سنترال، وتقدر عاوتاني تاخذ ليهم لا موني بنك سنترال، يعني باش انها ما يكونش واحد لو ديزيكيليبر. دونك بنك المغرب عندها جوج ديال الامكانيات، يعني ابار يعني لي راسيو بونكير يعني اكسيتيرا، عندها كتلعب على لو طو دانتيغي، يعني بنك المغرب كدير واحد لو طو دانتيغي، كدير واحد لو ريفينانسمون اتو فيكس، يعني وكتلعب على لي انترفونسيون سور لو مارشي مونيتير، وبيان سور كتلعب على لي ريزيرف اوبليغاتوار. دونك هنا بنك المغرب فاش كتلعب على لو طو دانتيغي، يعني باش كتسلف هادوك لي بنك كوميرسيال، كنقولوا بان بنك المغرب دارت واحد الكونترول انديريكت. مثلا الا بغات لي بنك كوميرسيال ما تكونش عندهم بزاف ديال لا ليكيديتي، كتزيد عليهم في لو طو دانتيغي ديال الريفينانسمون ديالهم. تقدر مثلا تدخل في المارشي مونيتير وتشري من عندهم لي تيتر، الا بغات تعطيهم لا ليكيديتي، الا كان مشكل دو ليكيديتي عندهم، الا كان عندهم ان بروبليم دو ليكيديتي، تقدر تشري من عندهم لي تيتر مونيتير اللي عندهم وتعطيهم اون كونتر بارتي لا موني، وتقدر تخدم بلي ريزيرف اوبليغاتوار. دونك ملي كتبغي تخدم على لو طو دانتيغي، يعني ملي كتبغي تخدم على لو طو دانتيغي، دونك حنا قلنا لي زانسترومون ديال لا بوليتيك مونيتير، قلنا باش انها توصل لهذوك لي زوبجيكتيف اللي بغات، بنك المغرب عندها وسائل كيتسموا لي زانسترومون ديال لا بوليتيك مونيتير. يعني قلنا الوسائل اللي هما غير مباشره، قلنا لو طو دانتيغي ولي ريزيرف. لو طو دانتيغي اول حاجه كاين عندنا لو ريسكونت، لو ري اسكونت. دونك هاد لو ري اسكونت هذا ان لا بنك سنترال كتشري دي زيفي دو كوميرس من عند لي بنك كوميرسيال، يعني بنك المغرب كتشري دي زيفي دو كوميرس من عند لي بنك كوميرسيال وكتعطيهم لا موني سنترال، لانهم هما كيكونوا محتاجين لا موني سنترال، لانهم ربما كيعانيو من ديفويت، لانهم دائما كيخضعوا لديفويت، الناس كتجي تاخذ الفلوس من عندهم، كتجي تشري لي بيي، فهما باش يعوضوا هذوك لي فويت ديال لي بيي ديال لا موني دو باز، كيمشيو يشدوا لي زيفي دو كوميرس اللي عندهم وكيديروا لهم
الغيز كونت auprès de la banque centrale باش ياخذوا لا موني سونترال. دونك لا بنك سونترال كتضمن واحد الغوفينونسمون ديال هاد لي بنك كوميرسيال، حيت انك كتشري من عندهم دي تيتر اما بيبليك ولا بريفي. دونك هنا كتلعب على لو طو دو غيز كونت. دونك هنا لا بنك سونترال كتاثر ديريكتومون على لي كريدي. دونك لا بنك سونترال شنو كدير؟ الا كانت لا بنك سونترال مثلا باغا تغولونسي ليكونومي، كانت باغا تشجع الناس، باغا تشجع لي بنك كوميرسيال انهم تكون عندهم لا ليكيديتي ويعطيو بلوس دو كريدي، شنو كيديروا؟ كيهبطوا هاد لو طو دو غيز كونت، يعني باش انهم يردوا هاد لي كريدي موان شير، لان لي بنك غاديين يوليو يديروا الغيز كونت ديال لي زيفي دو كوميرس، غتكون عندهم لا ليكيديتي، غيبداو يعطيو دي كريدي للناس. وفي المقابل الى دارت لو طو دو غيز كونت الفي، يعني طلعاتو، دونك هنا هذاك لو طو دو ريفينونسمون ديال لي بنك وديال لي كريدي غيكون غالي. دونك هنا بحال كنقولوا لي بنك، يعني كنقولوا لهم ما تعطيوش دي كريدي، اولا كنقولوا للناس ما تبقاوش تاخذوا لي كريدي. دونك هذا كيتسمى لو غيز كونت. دونك هذا لو غيز كونت قلنا هو واحد لو طو لي لا بنك سونترال كتابليكي مني كتشري من عند لي بنك دي زيفي، داكوغ، دي زيفي على ليكونومي ولا على لي تريزور. المهم دونك هاد لا بوليتيك دو غيز كونت هي واحد الطريقه اللي من خلالها لي بنك كوميرسيال كيديروا الغو فينونسمون. دونك اوجوردي هاد لا ميثود هادي ما بقاتش يعني خدامه بزاف، ولكن باقا يعني في المغرب هاد لو غيز كونت هذا بقى في لا بوليتيك مونيتير حتى 1988. دونك من بعد هاد لا دات بدات كتبدل الامور، يعني سوبريمينا بزاف ديال الحوايج ديال لي سيكتور. دونك لو كونترول ديال البنك المغرب ولا اكثر على لانترفونسيون سور لو مارشي مونيتير، يعني البنك المغرب ولا كيتدخل اكثر في المارشي مونيتير، يعني باش يلوح لا ليكيديتي ولا ياخذ لا ليكيديتي كيتدخل في لو مارشي مونيتير وكيشري دي تيتر ولا كيبيع دي تيتر لي بنك، هكذا كيعطيهم ولا كياخذ منهم لا ليكيديتي. دونك هاد الغيز كونت ولا عنده واحد الدور محدود، ولكن باقي يعني حتى 1990 36% من الغو فينونسمون اللي تعطى لي بنك كان عباره على هاد الغيز كونت. دونك علاش الناس لي بنك كانت كيبغيو يديروا هاد لو غيز كونت؟ لانهم ملي كيعطيو دي كريدي للناس وملي كيتعاملوا مع الناس، دونك هاد لي بنك كوميرسيال كيولي عندهم واحد البوزوان من الموني سونترال. دونك باش انهم يعوضوا هذيك الخساره اللي كتوقع عليهم في لا تريزوري، يعني بسبب لي كونكور اللي كيعطيو للناس. دونك هاد لا بنك سونترال كتاسيوري الغوفينونسمون ديال هاد لي بنك كوميرسيال، يعني كتاسيوري الغوفينونسمون ديالهم، يعني كتاسكونتي دي زيفي بيبليك ولا بريفي بواحد لو طو كيتسمى لو طو دو غيز كونت. وبهاد الطريقه هادي لا بنك سونترال ما كتكرييش لا موني، ولكن فقط هي كتموديفي لا ستركتور دو لا ماس مونيتير، يعني كتموديفي هذيك لا باز مونيتير. دونك هنا سوا لا بنك سونترال باغا تونكوراجي هادوك لي بنك كوميرسيال ولا باغا تفرينيهم، دونك هنا على حساب لو طو دو غيز كونت كيفاش غادي يكون. دونك قلنا كاين هاد لو غيز كونت من غير هاد لو غيز كونت لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. كاين عندنا قلنا l'intervention sur le marché monétaire. Donc, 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 l'intervention sur le marché mo
l'intervention sur le marché monétaire. Donc, l'intervention sur le marché monétaire. Donc, الوسائل كيفاش كندخلوا في le marché monétaire. Donc la banque centrale كتدخل في هذاك لو مارشي في لو مارشي انتربانكير ما بين لي بنك بيناتهم. دونك كيتسماو يا اما لوبن ماركت، يا اما لوبن ماركت يعني لو مارشي اوفير، ولا لي بونسيون كيتسمى، ولا لي بونسيون يعني يا اما بوندون 7 جور ولا 5 جور ولا 24 جور. دونك هنا كتكون عندي هاد لا تكنيك ديال لوبن ماركت، هاد لا تكنيك ديال لوبن ماركت. دونك حيت ان هذيك لا بنك سنترال ولا بنك المغرب كتجي على واحد لو مارشي انتربانكير، واحد لو مارشي اللي كيكون ما بين لي بنك بيناتهم. وشنو كتبدا دير؟ كتبدا كتبيع دي تيتر ولا كتبدا كتشري دي تيتر، يعني يا اما دي تيتر اللي هما بيبليك سيرتو دي بون دو تريزور، ولا دي تيتر اخرين حيت لي بنك كيتيقوا في هاد لي بون دو تريزور. دونك الا هاد لا بنك سنترال بغات تروتيري دي ليكيديتي، بغات تاخد لا ليكيديتي، يعني هذيك لا ليكيديتي اللي كتكون الموني سنترال بيان سور. دونك شنو غادا دير؟ غادا تمشي على هاد المارشي انتربانكير وغادا تحط واحد الكونتيتي كبيره ديال لي بون دو تريزور مثلا، ديال لي تيتر بون دو تريزور مثلا. دونك ملي كتحط واحد الكونتيتي كبيره ديال لي بون دو تريزور، اشنو كيوقع؟ لو بري ديال هادوك لي بون دو تريزور غادي يهبط، ومني لو بري ديال هاد لي بون دو تريزور غيهبط غي اتيري لي بون كوميرسيال. هاد لي بون كوميرسيال غادي يخسروا، غيخلصوا هادوك لي ليكيديتي ديالهم حيت غيشريو هاد لي بون دو تريزور في هاد لوبن ماركت. دونك بهاد الطريقه هادوك لي ليكيديتي بونكير اشنو غيوقع لهم؟ غادي يبيسيو، غادي ينقصوا. وكنتيجه على ذلك مني لا ليكيديتي ديال لي بنك كتنقص، يعني لو كو ديال الكريدي غيتزاد. يعني دابا لا بنك فاش ما كتكونش عندها لا ليكيديتي لي كريدي كيوليو غاليين، لو طو دانتيري كيتزاد اوتوماتيكمون. دونك هنا بهاد الطريقه لا كرياسيون مونيتير غادا تحبس. شتي كيفاش دخلت في لوبين ماركت؟ يعني لا بنك سنترال جات لهاد لوبين ماركت، لهاد المارشي اوفير، وبقات كتلوح في لي تيتر لي بون دو تريزور سيرتو. هاد لي بون دو تريزور مثلا ملي ولاو بزاف الثمن ديالهم طاح، لي بون كوميرسيال جاو كيتجراو حطوا فلوسهم وشراوهم، وبالتالي خدات ليهم لا ليكيديتي. ملي خدات ليهم لا ليكيديتي ما بقاش عندهم لا ليكيديتي بزاف، دونك ملي كيبغيو هما يديروا واحد الكريدي كيطلعوا لو طو دانتيري، وبالتالي لا كرياسيون مونيتير. دونك لو طو دانتيري ملي غيطلع الناس ما يبقاوش يتشجعوا ياخذوا بزاف ديال لي كريدي، دونك بزاف ديال لي كريدي ما يبقاوش يتعطاو، دونك لا كرياسيون مونيتير تحبسات. العكس دابا الى لا بنك سنترال يعني هي بغات تشري هذوك لي بون دو تريزور، بغات تشري هذوك لي تيتر اللي كاينين في المارشي انتربانكير. دونك هنا اشنو غيوقع؟ هادشي غيأثر على لي بري ديال هاد لي تيتر. دونك هنا لا بنك ولات باغا هاد لي تيتر، كاينه لا دوموند، دونك لي بنك غيوليو باغيين يبيعوا هاد لي تيتر. دونك هادشي غيدفع هادوك لي بنك كوميرسيال انهم غيبغيو يبيعوا هاد لي تيتر اللي عندهم، لان الثمن ديالهم طلع في لو مارشي مونيتير. وبهاد الطريقه لي ليكيديتي ديال لي بنك غادا تزاد، وبهاد الطريقه القدره ديالهم انهم يعطيو دي كريديت هي غادا تزاد. دونك بحال كنفافوريزي هنا سكون نابيل لا كرياسيون مونيتير. دونك كاينه لا تكنيك دي بونسيون، يعني لا تكنيك دي بونسيون ا 7 جور، يعني انني كنشري مؤقتا، يعني لا بنك سنترال كتشري مؤقتا دي تيتر بيبليك ولا بريفي من طرف هذوك لي بنك كوميرسيال. كنجي واحد 7 ايام، هذيك 7 ايام بشكل مؤقت كنشري هذوك لي تيتر لمده 7 ايام ونعاود ثاني نبيعهم. دونك بحال كنعطي لي ليكيديتي واحد المده ديال 7 جور. دونك في هذه الحاله لا بنك سنترال
كدوموندي من عند لي بنك كوميرسيال. يعني لا بنك لي بنك كوميرسيال كيمشيو عند لا بنك سونطرال كيقول لها نتيا البنكه ديالنا نتيا مامانا راه حنا عندنا مشكل في لا ليكيديتي، راه حنا واحلين، راه حنا ما عندنا مشكل في لا ليكيديتي، اشنو غنديرو. دونك هنا لا بنك سونطرال اشنو كدير؟ كتقول لهم واحد لو طو دانتيغي يعني كتمشي كتشري من عندهم هذوك لي تيتر. داكوغ، يعني كدير لهم واحد لا بونسيون. يعني لا بنك سونطرال كتقول لهم واحد لو طو افيك ليكيل غادا تسلفهم، ومن بعد كتساتيسفيهم، يا اما كتسلفهم ولا كتشري من عندهم دي تيتر. كاينه لا تكنيك ديال البونسيون 5 جور، يعني هذيك لا تكنيك ديال 5 جور يعني المبادره كتجي من عند لي بنك كوميرسيال. لي بنك كوميرسيال و يعني الطو دانتيغي ديال هاد لي بنك كوميرسيال كيكون زايد شويه. دونك هنا فيما يتعلق بهذاك 24 اور، دونك بوندون 24 اور يا اما من المبادره ديال لا بنك سونطرال ولا المبادره كتكون ديال لي بنك كوميرسيال. دونك لا بنك كوميرسيال يعني من كل مره كتشوف واحد البنكه مثلا محنسره وعندها مشكل في لا ليكيديتي ديالها، لان لا بنك سونطرال عندها لي بنك كوميرسيال حالين دي كونط بونكير عندها، وهي كتشوف واش كاين شي مشكل، واش خاصهم لا ليكيديتي، كتقترح عليهم انها تسلفهم واحد المده ديال 24 اور. دونك هذا كيتسمى سكون ابل هذاك لوبن ماركت. دونك هنا هذا واحد المارشي مونيتير كيكون ما بين لي بنك بيناتهم وكيتعاملوا فيه. دونك يعني كاين مشاكل في هاد الغيس كونت وحتى هاد دونك لوبن ماركت كيجي كيحل لي هاد المشاكل. دونك كما قلنا هاد لا تكنيك ديال الغيس كونت مبقاتش كتستعمل، ولات كترومبلاسات بهاد لوبن ماركت، لانترفونسيون سور لو مارشي مونيتير. دونك هاد لوبن ماركت ولا كيتسمى لو مارشي اوفير. دونك هنا ما كان جاجي با ديريكتومون سور لو كو ديال الكريدي، ولكن انا جاجي سور دي ليكيديتي بونكير، كنمشي كنتحكم في لي ليكيديتي بونكير. دونك سوا كنشري ولا كنبيع لي تيتر، هذوك لي تيتر بيبليك ولا بريفي في هذاك لو مارشي سكوندير. دونك وهذاك لو مونطون اللي كتفيكسيه بنك المغرب. دونك لا بنك سونطرال شنو كدير ملي كتشري ولا كتبيع دي تيتر في هاد لوبن ماركت؟ كتاثر على لا ليكيديتي ديال لي بنك. يعني كتشوف يعني اما لا موني سونطرال ديال لي بنك كتزاد ولا لا موني سونطرال اللي كاينه عند لي بنك كتنقص. دونك هنا هادشي غيأثر على لو طو ديبيتور و لو طو كريديتور. دونك في الحاله ديال واحد البوليتيك مونيتير دو ريلونس ولا واحد البوليتيك مونيتير ديال الاقلاع اقتصادي، لا بنك سونطرال كتلقى بان لا ليكيديتي بونكير بزاف. دونك اشنو كدير؟ كتبدا كتبيع دي تيتر في لو مارشي سكوندير، مارشي مونيتير. دونك لي ديسپونيبيليتي اللي كيكونوا عند لي بنك كيبداو كينقصوا. دونك لو طو دانتيغي اللي كيكون في هذا لو مارشي كيبدا كيتزاد. ملي ليكيديتي كتنقص طو دانتيغي كيتزاد. دونك في العكس يعني لا بنك سونطرال قالت بان لا ليكيديتي ديال لي بنك راها انسيفيزونت ما كافياش، كاين مشكل في لا ليكيديتي، اش كدير؟ كتبدا كتشري دي تيتر باش انها كتهبط لو طو حتى لي بنك كيوليو عندهم لي ريزيرف اللي هما كافيين اون موني سونطرال. دونك هادشي كيأثر على لا ماس مونيتير بيان سور. دونك لاكيزيسيون ديال لي تيتر بار لا بنك سونطرال سور هذاك لو مارشي مونيتير. دونك هذا كيأدي لواحد لا كرياسيون ديال لا موني سونطرال. ومني لا بنك سونطرال كتبيع هذا كيأدي على واحد البونكسيون ديال لي مويان دو بايمون. يعني
يعني لا بنك سنترال ملي كتبيع بحال كتاخد هذوك لي مويان دو بايمون كتشربهم كتاخدهم من السوق. دونك هذا عنده بزاف ديال لي زافونتاج وكيخلي لينا واحد لا سوبليس وكنبقاو كنميتريزيو لي شوز كما بغينا دون فاصون لي هي فليكسيبل و سوبل. دونك شفنا الغيز كونت، شفنا l'intervention sur le marché monétaire, l'open market. ايضا كاين عندنا ما بين لي انسترومون ديال لا بوليتيك مونيتير ce qu'on appelle les réserves obligatoires. Les réserves obligatoires. Les réserves obligatoires. Donc, les réserves obligatoires. Donc, هاد البوليتيك ديال الريزيرف اوبليغاتوار يعني كتفرض، يعني لا بنك سنترال كتفرض على لي بنك كوميرسيال انهم يبلوكيو فلوسهم اون موني سنترال بيان سور سون انتيري، واحد البارتي من لي ديبو ديالهم، يعني كيجيبوا واحد البارتي من لي ديبو ديالهم وكيبلوكيوها عند بنك المغرب بلا انتيري بلا والو. هادو مدخرات اجباريه. يعني في الاول الهدف ديال هاد لا تكنيك هادي باش انني نحافظ على لي زانتيغي ديال هادوك الناس اللي حاطين فلوسهم، ومن بعد ولات واحد لانسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. دونك هاد لي ريزيرف اوبليغاتوار راه ولا ان انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. دونك هاد لي ريزيرف اوبليغاتوار كيمنعوا لي بنك بانهم يبقاو يكريو لا موني كما بغاو، يعني كما شفنا مع بعضياتنا في هذيك الملتيبليكاتور دو كريدي، هذاك لو راسيو دو ريزيرف اوبليغاتوار ملي كيكون طالع بزاف. دونك هذاك لو بوفوار دو كرياسيون، لو بوفوار دو كرياسيون monétaire, le pouvoir de création monétaire في هذه الحالة هذه كيبدا كينقص، لأن لي ريزيرف كيكونوا طالعين. دونك لي بنك ما يقدروش يعطيو بزاف ديال لي كريدي. وإلا لا بنك دارت واحد البوليتيك ايكونوميك دو رولونس، بغات تزيد لا كرواسونس، بغات هذه، فانها كتهبط هاد لو ريزيرف اوبليغاتوار، لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار، وكتطلع لا ليكيديتي ديال لي بنك، وبالتالي غيعطيو دي كريدي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذه ايضا سي ان انسترومون، هذا ايضا سي ان انسترومون. دونك parmi ايضا يعني لي زانسترومون كاين عندي حتى داك لونكادرومون، كاين عندي حتى لونكادرومون دو كريدي، يعني هذوك لي كريدي كنتحكم فيهم. يعني لونكادرومون ديال الكريدي هو واحد الوسيله ديال الكونترول، ولكن هاد المره هاد لونكادرومون دو كريدي سي ان كونترول ديريكت. دابا هاد لي ريزيرف اوبليغاتوار وهاد لونكادرومون دو كريدي هذا راه كونترول ديريكت، لان ديريكتومون كنانفلونسي هاد لانترفونسيون سور لو مارشي، الريس كونت اكسيتيرا. هادو سو سون دي انسترومون انديريكت. داكور. دونك لونكادرومون تا هو سي كونترول ديريكت، كنكونترولي لا كرياسيون مونيتير ديريكتومون. يعني هاد لا تكنيك ديال لونكادرومون دو كريدي كتمكن ان لا بنك سنترال كل عام كتفيكسي واحد لو طو دو بروغريسيون ديال هاد لي كريدي. يعني هذاك كتقول كل عام شحال ديال لي كريدي اللي غاديين يتعطاو من طرف لي بنك، يعني لهادوك لي زاجون نون فينونسي. دونك هي كتحدد واحد السقف ديال لي كريدي اللي غيتعطاو لهادوك لي زاجون نون فينونسي. دونك شنو هو لافونتاج ديال هاد لونكادرومون دو كريدي؟ انه كيمكن ليا بنك المغرب باش انها كتحكم في لا ماس مونيتير في واحد المرحله اللي كتكون فيها لانفلاسيون طالعه بزاف. يعني ملي كتكون لانفلاسيون طالعه بزاف كيكون عندي لي بري طالعين بزاف، كيجي بنك المغرب كيدير هاد لونكادرومون دو كريدي وكيقول لي بنك شوفوا ها شحال غيمكن لكم تعطيو ديال لي كريدي في هاد العام كامل، ميمكنش لكم ديباسيو هاد لو نوم.
وبهذه الطريقه كنتحكم في لا كرياسيون مونيتير وكنتحكم في لانفلاسيون. دونك ولكن هاد لا تكنيك هادي فيها دي زانكونفينيون، فيها السلبيات. دونك هي كتمنع، يعني كتمنع لي بنك اللي كيكونوا ديناميك، بحيث انها كتنقص لهم البار دو مارشي ديالهم. دونك فاش كنديرو حنا لونكادغمون دو كريدي، كاينين دي بنك اللي كيكونوا كيتحركوا، كيكونوا كيخدموا ميم سي يكون لو طو دانتيغي طالع، ميم سي هما كيكونوا خدامين وكيديروا كيعطيو دي كريدي. فاش الدوله كتجي كدير بنك المغرب كتجي كدير هاد لونكادغمون دي كريدي، هادوك لي بنك اللي كيكونوا كيتحركوا كتحنسرهم، ما كتخليهمش يعطيو دي كريدي. ولي بنك كوميرسيال ملي كيجيبوا العاقه ديالهم من لي كريدي، دونك ملي كنحبس لهم لي كريدي ديالهم ما كنخليهمش يعطيو دي كريدي. دونك لا بار دو مارشي ديال واحد البنكه اشنا هي؟ هو الكريدي اللي كتعطي على لي كريدي اللي كيعطيو كاع لي بنك الاخرين، هذا هو لا بار دو مارشي. دونك فاش كندير هاد لونكادغمون دي كريدي كنحنسر واحد لا بنك ما كنخليهاش. وحتى هادوك لي بوتيت اونتربريز اللي يلاه بادين، هادوك لي زونتربريز اللي يلاه بادين وباغيين يديروا دي انفستيسمون باش يبداو خدامين، فاش انا كندير لونكادغمون دي كريدي فانا كنمنع هاد لي جون وهاد لي بوتيت اونتربريز انهم ياخذوا دي كريدي اللي كيكونوا عندهم افكار خلاقه وباغيين يغامروا وياخذوا دي كريدي، كنمنعهم لانني انا درت واحد لونكادغمون دو كريدي. دونك هادشي كيتقل ليا هادشي ديال لي كريدي، وكيخلي حتى المنافسه ما بين لي بنك ما كتبقاش، كتولي حيت كيوليو، حيت ما كتبقاش هذيك ما كيبقاش هذاك لي كريدي كيبقاو ليبر. يعني لو فيت ديال ان لي بنك يعطيو لي كريدي ولا ما يعطيوش لي كريدي في واحد الحاله اللي ما كيكونش فيها لونكادغمون دي كريدي، كيبقى داكشي عنده علاقه بلا ليكيديتي ديال كل بنكه، عنده علاقه بالطو دانتيغي اكسيتيرا. اما ملي كنديرو حنا لونكادغمون دي كريدي وصافي وكنقولوا هذا هو لو نومبر دو كريدي اللي غيتعطى في العام، فانا كنحبس هذوك لي بنك اللي كيخدموا، لا كونكيرونس ما كتبقاش، بحال كنقشل الاقتصاد ديالي. دونك لهاد الاسباب كامله اللي دوينا عليها، هاد لا تكنيك هادي ما بقاتش في مجموعه من الدول، وحتى في المغرب هاد لا تكنيك ما بقاتش من 1991. دونك حنا غير قلناها. باغ كونطخ كاينه واحد لا بوليتيك، اللي هي سيليكتيف، واحد لا بوليتيك سيليكتيف دو كريدي، واحد لا بوليتيك سيليكتيف دو كريدي. دونك هاد لا بوليتيك سيليكتيف دو كريدي يعني انا كنعزل هذاك لو كريدي، يعني كنفافوريزي لا ديستريبيسيون دي كريدي في واحد القطاع اللي كيبان لي انه واحد القطاع اللي هو بريوريتير ولا واحد القطاع استراتيجيك. دونك مجموعه من المسائل ومن الادوات اللي كتمكنني انني ندير هاد الانتقائيه وهاد لا سيليكتيفيتي. يعني نقدر ندير واحد لو طو كيتسمى طو بونيفيي. دونك هما كيكونوا دي طو اللي كيكونوا انفيريور على لي طو اللي كيكونوا براتيكي في لو مارشي. يعني كنقول مثلا الا بغيتي تسلف في واحد القطاع مثلا ديال العقار ولا واحد القطاع ديال السياحه، لو طو اللي غادي تاخذ به الكريدي، اللي غادي تاخذ به داك الكريدي كيكون هابط على لو طو اللي كاين، اللي كيمشي مع لو طو ديريكتور، كيكون هابط على لو طو اللي كاين. دونك والا كاين شي مشكل، يعني الا كانت مثلا لا بنك غادا تخسر، يعني مثلا لو طو اللي كاين مثلا هو 7% والدوله فارضه في واحد القطاع ان لو طو يكون 5%، هذيك 2% اللي كاينه في الفرق اللي غتخسر فيها مثلا هذيك لا بنك كوميرسيال، الدوله كتحمل هذيك لا ديفيرونس. دونك هذه سي اون بوليتيك سيليكتيف دو كريدي. كاينين لي زافونتاج فيسكو بيان سور في الضرائب وفي لي زامبو، ولا كيكون عندي واحد لو ريزو بونكير
اللي كيكون سبيسياليزي في واحد لو سيكتور معين، بحال مثلا إكدوم اكسيتيرا كيكونوا سبيسياليزي في العقار. دونك هاد الانتقائيه ولا سيليكتيفيتي في الكريدي انها يعني بحال كتدعم ليا واحد القطاع معين، يعني كيبان لي انا واحد القطاع بانه مهم وضروري للنمو الاقتصادي والتطور الاقتصادي ديال بلادي، فانا باش انني نمول هذا القطاع ونشجعه، يعني باش انني ما نبقاش خاضع غير لهذاك لو مارشي، وبالتالي الا كان المارشي الحركه فيه ميته هذاك القطاع يموت ليا. انا كنجي كندير واحد البوليتيك سيليكتيف دو كريدي، وكنشجع على لي كريدي تعطاو في هذاك لو سيكتور. دونك هنا المشكل اللي يقدر يوقع هو ان هذا لو سيكتور هذا يقدر يطيح في واحد لونديتمون، لو سيكتور كامل يقدر يطيح في واحد لونديتمون، وفي المقابل يبانوا دي سيكتور اخرين اللي عندهم لوطونومي فينانسيير. دونك هادو كانوا هما لي زانسترومون ديال سكون ابل لا بوليتيك مونيتير، يعني الوسائل اللي كتخدم بها لا بوليتيك مونيتير. دونك قلنا بان لا بوليتيك مونيتير عندها دي زوبجيكتيف فينال، عندها لي زوبجيكتيف انترميديير، شفنا لي زوبجيكتيف انترميديير مع بعضياتنا. المهم اهم حاجه كتخاف منها دابا حاليا، كتخاف منها اي دوله، هي لانفلاسيون. يعني هي واحد لانفلاسيون، هي واحد لا سيتوياسيون اللي كيكون فيها واحد الاوس جينيراليزي ديال لي بري. دونك وهذا كي مني لي بري كيتزادوا كما قلت لكم لا فالور ديال لا موني كتنقص، يعني كتوقع واحد لا ديبريسياسيون لا فالور ديال لا موني. دونك يعني لا موني كما قلنا سي اون انيتي دو كونت ولا واحد ايطالون دو ميزور دو فالور. دونك لا فالور ديالو مني كتنقص، يعني ماشي ديريكتومون، يعني ماشي 100 درهم غادا تولي 50 درهم، لا 100 درهم كتبقى 100 درهم، غير هي ديك 100 درهم ما غتبقاش تشري لك بزاف. بحال دابا شحال هذيك كنا كنقولوا مثلا الفلوس كانت عندهم قيمه، يعني كنا كنقولوا مثلا كانت مثلا غير 100 درهم ولا هذه تقدر تشري لك شي حاجه، 70,000 ريال تشري لك دار. دابا ولينا كنقولوا الفلوس ما بقاتش فيهم قيمه. علاش؟ لان وقعت واحد يعني لي بري تزادوا بحال لا فالور لا فارياسيون ديال لي بري تزادت، يعني لا كونسوماسيون ديال لي بيان اي سيرفيس ولات كتطلب منا بزاف ديال لا موني. دونك يا اما كيكونوا لي كو، يعني هاد لانفلاسيون يا اما كيكون بسبب لي كو، يعني لي كو ديال البرودكسيون، يعني السالير ديال الخدامه، يا اما لي ماتيير بروميير غاليين، وبالتالي لي زونتربريز خاصهم يطلعوا لي بري دو فونت ديالهم. دونك هنا لي زونتربريز خاصهم يطلعوا لو بري، وسيرتو هاد القضيه لي بري كيطلعوا ببساطه وبسهوله الا كانت هذيك لونتربريز يعني عندها لو مونوبول ولا لوليغوبول، يعني كيكونوا دو زونتربريز ولا ثلاثه هما اللي شادين السوق، ما كيناش واحد المنافسه كيطلعوا لي بري ديالهم كما بغاو. دونك هنا كيكونوا بروتيجي من واحد لا كونكورونس اللي هي اترونجير. يعني بحال مثلا واحد القطاع مثلا في المغرب كيكونوا شادينو غير شركات مغربيه وكيطلعوا الثمن ديالهم كما بغاو، الشعب ما يقدر يدير والو. دونك ما كتجيش شي منافسه من برا لان كيكونوا محميين، لان اي شركه غتجي من برا خاصها دير واحد لو بري. دونك ايضا هاد لانفلاسيون تقدر تكون السبب ديالها هو واحد الفائض في لا دوموند جلوبال على لوفر اللي كاينه. دونك هنا زياده على ان لي زونتربريز كيجيبوا الثمن، لي سالير طالعين، لا ماتيير بروميير طالعه، يقدر يكون المشكل ديال لا دوموند زايده بزاف، يعني الفلوس كاينه بزاف، يعني لوغمونطاسيون ديال لي سالير هادشي كيزيد لا دوموند، لوغمونطاسيون ديال لا دوموند
دونك هنا هاد لا دوموند مني كتزاد كدير واحد لا بريسيون على لي بري، دونك ضروري لي بري غادي يتزادوا. يقدر تكون لانفلاسيون السبب ديالها هما دوك لي زيشونج مع العالم الخارجي، يعني السلعه اللي كنجيبوها من برا يعني كنجيبوها بالبري طالع. دونك دابا حاليا في هذا العالم ديال لا موندياليزاسيون، يعني لا موندياليزاسيون لي مارشي سون اوفير، يعني اي ديزيكيليبر غيكون على برا نقدر نستوردو عندي انايا. اي مشكل كاين على برا، كاين في فرنسا، كاين في اوروبا، كاين في امريكان، حيت كنتعامل معاهم بزاف انا المغرب، المشكل اللي عندهم غيجي عندي حتى انا، غتولي هذه سي اون انفلاسيون امبورتي. وسيرتو الا كنت كنستورد مثلا البترول وكنستورد شي مواد من برا والثمن ديالها طلع، دونك كنولي يعني لو بري بشحال كان امبورتي هذوك لي ماتيير بروميير من عند برا كيطلعوا، دونك هذا كيعطيني لانفلاسيون. يعني حنا دابا سيرتو حنا المغرب مثلا، حنا واحد الدوله يعني مستورده، كنستوردوا البترول، كنستوردوا الغاز، كنستوردوا بزاف د الحوايج ما كنصدروش، دونك حنا معرضين لهاد لانفلاسيون اكثر من اي دوله اخرى اللي كتصدر. دونك عندنا ايضا كما قلنا لانفلاسيون كيكون السبب ديالها هو داك الدوفيز اللي كيدخل بزاف، يعني ملي كيدخل الدوفيز بزاف كما شفنا في لا كرياسيون مونيتير كتوقع لا كرياسيون مونيتير، ملي كتوقع لا كرياسيون مونيتير كتزاد لا ماس مونيتير وبالتالي لي بري كيتزادوا. دونك هاد لانفلاسيون كندخلوها من برا. دونك هنا هاد لانفلاسيون مشكله حتى هي. دونك واخا لانفلاسيون كنقولوا بعض المرات مزيان يكون عندي لانفلاسيون وخلي لي بري يطلعوا وخلي تكون عندي لانفلاسيون، ولكن في المقابل تكون عندي لا برودكسيون وتكون عندي لا كرواسونس ايكونوميك. ممكن لانفلاسيون انها تستيمولي ليا شويه هذيك لا كرواسونس ايكونوميك، ولكن لانفلاسيون تقدر تكون مشكله كدير واحد تاثير خايب على ليكونومي، يعني لا بوفوار داشا كيتضرب، يعني لانفلاسيون كدير دي بروبليم ايكونوميك ودي بروبليم سوسيال. دونك البروبليم كيكون مني لو طو كيكونوا طالعين، كيكونوا فولاتيل. دونك هنا مني تاني كنطلع لو طو كتولي عندي لانسيرتيتود. دونك هنا ما كيبقاوش عندي دي كالكول راسيونيل. دونك هنا لانفلاسيون كتولي ما عارفش لي بري بشحال كيتزادوا كل نهار. دونك ما نقدرش انا ندير واحد لو بروجي في لو لون تيرم، يعني كنخاف كنقول بان لي بري غيتزادوا، مكنبقاش نثيق في الفلوس. الا كان لو طو دانتيغي مثلا غيطلع بزاف، كنبدا كنولي باغي ندير غير لا سبيكولاسيون. دونك هنا لانفلاسيون اهم حاجه كتبان لي انا هو البوفوار داشا اللي كيتضرب عام ورا عام، الحياه كتولي غاليه، لا شيرتي دو لا في. دونك هادشي كيؤدي لواحد لا ديستركسيون ديال لا ريشيس ناسيونال. دونك شفنا هاد لا بوليتيك مونيتير، كنتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجه. بارطاجيو هاد لا فيديو مع لي زامي ديالكم، ابونيفو لاشين باش تاخذوا المزيد من الفيديوهات، خليو دي كومونتير، ديروا لايك الفيديو وسمحوا لنا على اي تقصير في الشرح. دونك فريمون هاد لا بوليتيك مونيتير الي فاتيغونت. دونك كنتمنى لكم التوفيق والى اللقاء.